ما حسينا إلا هبطت فينا البناية، نزلت فينا، ما حسيت إلا حالي تحت عبصيح. صار معنا، صار فينا زلزال، تهز فينا البناية، وقفنا حيلنا أنا وأخواتي اثنين. إيه، وقفنا حيلنا، رجعنا بركنا، ما حسينا إلا هبطت فينا البناية، نزلت فينا، ما حسيت إلا حالي تحت عبصيح. عز بعدين سمع صوتي، عزل نزل شوي هيك، طالع يعني طب شال شوية حجار بينت. ايه، وبعدين عزل لي شوي عن جسمي، واجري هيدي ضلت علقة تحت العمود وفوق الصبة. ايه، ضلوا بيجي 4 ساعات هيك يطلعوا يعزلوا عليها ما تطلع. اخر شي كسروا الصبة فوقي وهيك، وجابوا كريكو، ايه، حطوه تحت العمود وشهلوا شهلوا شوي، سحبت اجري. ايه، بعدين سحبت رحنا على المشفى. اول شي رحنا على مشفى عفرين، بعدها رحنا على عقربات. ايه، عملوا لي عملية وركبوا لي سياخ، وصار بعد تطعيم، طعموا لي هي وهيدي نفس الشي الأجر الأخرى. وصار عندي ورم في الأجر، شقوا لي هون شق هيك كمان. ايه، بعدين ضليت في المشفى شهر و3 أيام. بعدين الحمد لله عملوا لي العملية وطعموا لي هي، ايه، وخرجوني وجينا لهون.